السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناه ديالي فلاور شانيل. اليوم جيت غادي نعمل لكم واحد الحاجه كيف جاتكم لا مانيكير ديالي ديال اليوم. ها هي. جيت باش غادي نوريكم واحد الحاجات شائعين بزاف في الفيسبوك، كلشي كيهضر عليهم في اليوتيوب، كلشي هادي كاين اللي كيخرجوا له كاين اللي ما كيخرجولوش. انا مشيت اليوم عند اوتليت. الصفحه هذه كاينه في اوتليت طنجي، كاينه في الفيسبوك، وعرفتو غير من طريق ديال لي جروب. ودابا عمل واحد الحانوت، ومولاها مول الصفحه سيد عمل الحانوت ديالو، ومشيت لعندو شريت هاد لي طامبون هادو. دابا بغيت نوريكم شنو هما الحاجات اللي شريتها. هما عندي هنا غادي نوريه لكم. شريت بزاف ديال لي طامبون. شريت هاد النوع هذا النوع ديال كيجي من اسبانيا، هذا ب 44 درهم. شريت جبتوهم كاملين، داكشي اللي شرينا كامل، ونحيدو هاد القفيفه هادي. اذا عندنا هنايا نبقاو في لي طامبون. شريت هاد الطامبون هادو ديال لا مانيكير، ما عرفتش واش الضو، هادو ديال لانفرانش طامبون، فيهم داك تا هما فيهم داك الموتيكون صغيورين لي ديسان. هادو كيعملوا 19 دراهم. هذا حتى هي 19 دراهم، وهي فيها لا بلاك وفيها هادي باش كتمسح بها. وهذا الطامبون هادو بجوج بهم 19 درهم الوحده. هذا فيها عاوتاني مبدلين، وهما هاد لي بلاك كيمشيو بالنماري، عرفتوا واش كيبانوا لكم، يمشيو بالنمرات. هما فيهم هنايا في هاد الجنب. عندك هادو جوج كبارين. كاينه هادو دابا الضو كيبقى يضرب الشعه. عاوتاني عندهم بحال كتمسح بها. هذا الطامبون، وهذه داك بلاكه. كاينه هاد الالوان. هذا الرقم ديالها M53، هذه M21 حتى هي بحال هادو كيعملوا 9 دراهم الوحده. عاوتاني فيهم الديبوخوز ديالهم بادلين. وكاينه عاوتاني هادو عاوتاني الرقم ديالو M19 حتى هو فيهم كاملين بحال بعضهم. هادو كيجيو بالنسبه للتفيرات اللي كيكونوا صغيورين. هادي انا غادي نفتحها ونوريها لكم. وخديت من عنده هاد الصباغه، هاد السي ار. وهادو فيهم هنايا بحال ديك الحبيبات ديال الكافيار، بحال الكافيار. هي سميتها كافيار مانيكير. تقدر تستعملها بحال على بومه ليفر، وتقدر تعملها في اليدين، ولكن هي كتعطل باش كتيبس. على حسب ما كتبين هنا كتبقى من 15 حتى 20 مينوت. اذا بغيتي تخلطها معاها وتعملها هما عاملينها بحال انا جو بريفير الرشه من فوق ملي تكون بغيتي. اذا بغيتي تعمل اغ مانيكير ديالك. اذا دابا غادي نفتح وغادي نوريكم. ديجا انا عملتي عاوتاني كتشبر هذا ديالك، كتشبر هذه مزيان، كتعمل لها هيدا. كنجيو كنهزه بحال هكذا، نجي لهنا ننزلو هكذا، نعمل هكذا. فوالا هو الموتيف. ما كيخرجوش مزيان لان انا كنعمل بالزربه، ماشي بحال دابا. غادي نشبرو شي واحد اخر، غنشبرو هادي، نفتحو هاد لابلاك هادي. الرقم ديالها TO 14. وهاد لي طومبون ما تضيعوهمش على قبل، من بعد ما كيبقاوش اخرين كيهزوا، فهما راه كيتحتاجوا. غادي نجيو هنايا هادو فيهم لا فرانش، فيهم هادي ديال الدونتيل حتى هادي واعره. غادي نخدمو بشي وحده ديال لا فرانش. غادي ناخدو هاد لا كولور هادي، كنا غادي نمسحوها هادي كتجي مزيونه. هادي نمسحوها بحال هكذا. غادي نمسحو الطامبون ديالنا عاوتاني. فوالا غادي ناخدو هادو الصباغات عندي عاديين. عادك باش نعمل لكم واحد الفيديو شريت صباغات اخرين تنوريه لكم.
هادو يكونوا عاديين التكنيك ديالهم خليهم شويه، ها ليهم شويه حتى بحال يبداو يتقالوا. عاد فين مشات هادي حتى هي خصنا نمسحوها. عاد جمعوا انا هكذا باش كيبغيو يهزوا لي. ما هما هادو ماشي بروفيسيونيل ديال، هما كاينين هادوك اسونس عاملين. شوف نجمع دابا ولا بلاتي. هذاك اسونس عاملين الصباغات ديال خاصين ديال هاد الطامبون. غنجيو هنايا فين مشات هذيك اللي بايطه، اين انتي؟ هادي غادي ننزلوها بحال هكذا، كنعملوا لها هكذا اي فوالا. مهم خرجوا شويه، هادو ماشي بروفيسيونيل، كيخصك الوقت وتعمل وتعاود. هادي خرجت، هادي ما خرجت، هذا توسخ. نعمل واحد بشبشيت وحده اخرى، هي مسحناها. نجربوا هادي ديال الطونطيل، نجربوها افيك لو نوار. ها هي نعملوا هادي ديال الطونطيل حتى هما كيجيو مزيونين. غادي نمسحوا الطامبون ديالنا مره يلفو لو ليمي. ايوا دابا عاوتاني غادي نجمعو هكذا. يا ربي هادي ديال الطونطيل تنهز. دابا هادو ماشي الصباغات بروفيسيونيل. هادي نعملو لها هيدا، وهي جات شويه. دوماج كو هاد الصباغات اللي عندي شويه كانوا عندنا حنا كيتباعوا هذاك بروفيسيونيل، راه ناخذ هاد الفرص ديال كنفسكا بحال ناخذ شي موتيف واحد اخر. شوفوا ناخذ هادو اللي كيخرجوا، ناخذ هاد الشميشات. تقدر مثلا زواقه تنقص منها، ما كيكونوا 3 ديال بابيون، 3 د الشميشات شي حاجه تنقص منها وتاخذ غير اللي وحيده مثلا. لا فين مشات هادي، نحاول نشوش عليها شويه. هنا هو داك الطونبون. ها هي كيفاش كتجي. غادي نعملو هاد الكحله، نحاولوا نخدموها بالبيضه، نعملو هاد موتيف ماغا. غادي نمسح دغيا. الفيديو واقيلا غادي تجي طويله على ما كنظن، هي كيخصو الوقت هادو باش هادي. المهم انا نعطيكم غير فكره اوليه، اش كاينين بزاف د الناس تاع السوق قالك ما كيخرجوش، كاين اللي يسيبوهم، كاين اللي قالك ضيعنا الفلوس. ولكن الفلطه في هاد الصباغات اللي هما على قدهم. خاصها تكون الصباغه تكون شويه. اذا كنا غادي نعملوا لهم بحال هكذا. هذا واقيلا ما غاديش يصدق. خدينا هذا ديال لي ماغا، يا ربي يصدق. ما صدقش، ما هزت والو. سبحان الله. عرفت نمسحو عاوتاني ونعاودو. زعما بغيت موتيف ماغا، ولكن لافوت ديالي انا جريت 2 مرات. سيد ما فوت. اذا غادي نجرو.
نتمنى دابا يكون تهز، ما تهز والو عاوتاني. ودو خصك يكون عندك الخاطر، ما تكونش كتقنط، عمل وعاود. سورتو هاد الصباغات دابا ديال ها هي انا هزيتها فوالا. عملت هاد الطونبون فراسكم. هادي مولا 19 ديال الدراهم، عندها ان طونبون احسن من هادي اللي شريت ب 44 درهم، ولكن هادي فيها 5 ديال هذا هو لافونتاج اللي كاين. هي توت فاصون غادي تشريو هذا. اون فوا غادي تشريو هذيك غادي تحتاجوا انكم تزيدوا هاد لي بلاط. طلعت واعره، وكون كان عندنا نتا حيت زراق كانت غتجي حسن وحسن. زعما الصباغه زرقاء. غادي نجربوا عاوتاني بهاد الطونبون هذا، غنجربوا شي صباغه. عندك هنايا هادي، نشوفوا نعملوها بالكحل. غنعملوا هادي ديال مرسيدس، ما نخسروا والو. تيليناها نشفات واحد شويه، غنجرب بحال هكذا. لا ما جاتش، ها هي تهزت، ها هي تقريبا بحال المرسيدس جات، كتجي واعره. هاد الطونبون هذا واعر لان خفيف، فهمتي. هذا باغ كونطخ هذا واخا هادي، ولكن ماشي بحال، جاني قاصح. وما تنساوش تليميوه وتمسحوه. غادي نزيدو واحد الموتيف الاخراني، غادي نعملوه بالاحمر. شنو غادي نختارو؟ غنختارو هادي. خصكم تخليوها شويه، لان هاد الصباغات هادو راه هما عاديين ماشي بروفيسيونيل. انا خدمت غير بهادي ديال دي ار، خدمت بهادي ديال كولور كلوب، هادي عاوتاني ديال دي ار. هادي واحد لا فرانش كنت شريتها من اسبانيا، غير داكشي عادي، ماشي زعما شي صباغات. هادي ديال فارمازي. ونسيت نقول لكم هذيك التحتانيه لا باز اللي غادي تكون تحت تكون كلير، باش ملي كتخدم عليها اللون كيطلع اللون كيبان. الاغلبيه كيجيو مزيان هما هادو اللي كيجي في البياض اولا في هذا. اذا غادي نحيدوه نمسحوه. فين مشى هذاك الترخيط؟ نعملوا له هكذا. هو هيا غادي كنظن غادي تنهز. فين مشى؟ هو غادي نعملوا له هكذا. غادي نجيو لهنا، غادي نخدموها بحال هكذا. اي فوالا. ما تهز. ما انا المشكل عندي ديال الشمال مع اليمين، هذا هو المشكل اللي عندي، ولكن اون توكا تهزت. غادي نزيدو واحد اساي واحد اخر. عملت هذه بيضه، هيا عملتها. يخصك بزاف ديال الصبر. هاد اليد هذا ما كيصدق لي شي فيه زعما، جات مخمجه، وانما المهم الفكره كنظن وصلت. وديك الساعه كتعمل فوق منهم، هذه اللي خرجت مزونه، كتعمل فوق منهم لاباز وكتنشفها. هذه اللي خرجت مزيانه. هادو حتى هما شويه، حتى هاد الكحل هذا على قدو. انا شريت واحد الاخرين اسونس، ولكن دابا ما عملتو لكمشي حتى نجرب. هذه شويه، هذه حتى هي خرجت مزيانه. هاد الاحمر هذه خرجت مزيانه. هاد الدونتيل باقي خصها شويه، هذه حتى هي. وكنتمنى الفيديو ديال اليوم حتى هذه خرجت مزيانه. حتى هذه مزيان. وديك الساعه كتشبر القطن وكتمسح هاد لي كوتيكول ديالك وتعمل لهم الزيت وكيخص الصبر بزاف باش انك تعدل واحد المانيكير فيها هادشي هذا. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم، غادي نعمل لكم فيديوهات اخرين على هاد لا مانيكير، على هذا سيمي بيرمانون، فيرني جيل سيمي بيرمانون. دابا نعمل لكم عليه واحد هذا هذاك الكاتاليزور ديال UV. ونتمنى يكون الفيديو ديال اليوم عجبكم وفيدتكم بشي حاجه، وشكرا بزاف على المشاهده. الى اللقاء.